السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيا توحشناكم، نتوما ما توحشتوناش. كي بقيتوا مع الصحيحه؟ وليداتكم لاباس عليهم؟ العائله كلشي مزيان؟ نبغيكم دائما تكونوا لاباس بصحه جيده نتوما وجميع المسلمين كاملين. اليوم غنجيكم في واحد الفيديو ان شاء الله بحول الله. انا غنرقد معكم الحامض، رقدوا في هذا. المهم كنحتاجوا لديك الدجاج، كنمشي تشري وحيده صغيره من هذه كيعطيها لك ممكن ولا 2 دراهم. كان والله العظيم ديك النهار اللي جبتها باش عمرت واحد الدجاجه الا قد هذه هكا عطاها لي ب2 دراهم. ما بنادم يديروا في دارو. انا غندير معكم الحامض ان شاء الله. غادي نعصر عفوا نعصرو، وغنجيكم عاوتاني في واحد الوصفه واحده اخرى تنكمل معكم الحامض، حقاش غير 2 كيلو راه ما غنطولش الفيديو. غادي نجيب معكم واحد الوصفات انا تكملت لي صراحه الله. الزيت ديال الشعر ديال الزريعه ديال الكيف انا غادي نديرها معكم. المهم انا كنديرها لراسي، بغيت نشاركها معكم. بسم الله. بالحق لا تنساوش اخوتي، راني مبليه بواحد القهيوه كيضحكوا عليا. شوفني جا القداش الدكيكه ديما ها انت هاي. بسم الله بسم الله توكلنا عليك ربي. كبر خنيشه ديال الملحه كما كنت كتقول لي فاطمه الزهراء ملي كنت كنصور معاك، ملي كنصور الدوازدات هاي كتقول لي واش ندير معاك، كنقول لها خلي يديك. وغتسمحوا لي بزاف، عرفتي راني واحد الغلط ارتكبته، زعما راه اللي ما قاريش، زعما اللي بغى يضحك عليا يضحك الصراحه الله. انا المهم غنقولها ما تبقاش على، ولكن كيوقع واحد الاختلاف. زعما اش غنقول لك، ما لقيت الليمون طيلي ومشيت درت واحد الغلط. فيديو ديال المادلين كنت لحتو، كانت صوبتها لي واحد البنيته بنت جارتي، ومني مشيت انا ما لقيت ليمون طيلي مشيت كنمونطي راسي المونطاج انا درتو. ومني مشيت درتو الفيديو ديال المادلين درت واحد اللقطه ديال المادلين مع ديال الكعك ديال الشكلاط. دابا اللي تفرج فيه زعما اللي شافو، راني انا ما قارياش، راني كنت قلتها لكم في الفيديو الاول الثاني، راه تبارك الله شحال الفيديوهات. اي فيديو راني كنقولها، راني بحركي اختكم راه بحركي كتقفرك، عارفين راني اميه صراحه الله، لحقاش ما نكرش منكم، راني اختكم راه اميه. ومشيت هذا مونطيتو لراسي، ولكن درت واحد الغلط صراحه الله. اللي تفرج فيه يسمح لي والله. هكا تعاوني رشيده. غندير معاهم الاولى بعدا. بسم الله. بالحق كيخصون ملحه الصراحه الله، والله العظيم انا براسي ما كنتش كنعرف له. ندير له عاوتاني هكا. انا دابا المره اللي معاها قسما بالله الا درت لها تبارك الله ما عندي لا علبه دجاج صراحه الله لا والو. هي مسكينه شرات ديك العلبات الكبارين هكا، شرات ديك العلبات الكبارين ديال الدجاج. واللي عنده شي عاوتاني الله يمسك عليه، زعما الصراحه الله كل واحد على قدو، فهمتيني؟ كما كيقولوا الاولى قالك البس على قدك يواتيك، راه الحاجه من فوق النفس راه كلها راها حرام. شرات واحد هذا وتبارك الله درته معاها. حتى شي نهار غادي ندير فيديو في الخدمه ان شاء الله، وغادي نوريكم تبارك الله والله العظيم الا جابت الى الخير ديال الحامض ودرتو. والله العظيم الا دوز الى عامين اللي دوز وما كيوقعلوش حتى شي حاجه. كنديرو بهاد الطريقه هذه ديالي. عاوتاني واحد الفاسيه عاوتاني كانت كديرو هنايا. عاوتاني قالت لي كنرقدو غير هكا، قلت لها خليني نصاوبو لك هكا، قالت لي والو، قالت لي خلي هذه شي شويه هذا من هنايا. هاد جناه ها انت كتشوف دغيا كتحيدولو، غير ما تحيدولوش هادي، حيدولو هادي ديك البزوله اللي كتبقى هكا، ديك هذا ديالها هي اللي خصها تصاوب. شي ما كتضحك عليا، قلت لها حيدوا لها البزوله ديالها ديروا لها عمليه جراحيه ياك شيماء نديروا لها عمليه وضحكي هاك والله العظيم كضحك. كيبقى قلت لها انا نديروا لك هكا، قالت لي لا. قلت لها وجيبي لي السطل وجيبي لي الحامض وغادي تشوفي. جابت لي مسكينه ديك الحامض بقى شي 6 كيلو ولا شنو، درت لها في واحد السطال كبير. والله العظيم الا كل ما ندوز عندها كتقول لي الله يرحم الوالدين. قالت لي والله العظيم الا كيبقى تبارك الله، ولكن انا كنعطيه الملحه صافي. هذا رشيده بركه لما تهزش تما
صافي. يلا كب عليه ديك الماء، كب عليه ديك الماء، وكنزيدو شويه انا ديال الزيت البلديه من الفوق. شوف انا ديال قياس. لا غير قلبي قلبي، غير قلبي، مازال تعاود وحده اخرى، غير قلبي قلبي صافي. لا نصاعش. وكنولي ندير له هكا، كندير له 8 معالق ديال الزيت ولا 2 معالق، لقاش كيطلق ديك اليدام ديالو كيجي غزال هكا. بسم الله، حق ما تحلوا عليه هكا. ها نتوما كيما شفتوا كنخليه دير داك السطيل هنايا عاوتاني. انا هذا باش كنرقدو، انا كنت انا براسي انايا وراتولي غير واحد السيده الصراحه الله والله العظيم، وراتولي غير واحد السيده وبقيت كندير له هكا. دابا كيف الخدمه كي عندي هنايا في الدار دائما كندير له هذا. لا كيف الدار كيف كلشي بليه بالقهوه. الا ما كانتش القهوه غادي ما كردش المجاج. مشيت مع القهوه كنشرب بزاف غير ديك الدقيقه. انا تبليت بها زعما الصراحه. لا كانت واحد السيده واحد الطيابه مسكينه كنت كنمشي معاها، واحد ربيعه الله يذكرها بخير، هي اللي مسكينه بلاتني بالقهوه. يلا كيما شفتوا انا غادي نكمل التالي وخليكم معنا تابعونا. يلا كيما كتشوفوا الحامض ديالي هنا درتو، ها هو هنا فهاد السطيل، فهاد العليبه هادي. انا الدجاج قلت لكم ما عنديش، المهم اللي كتب الله هو هذا اللي كان حنا كنشاركوه، القليل الكثير كيما بغى يكون. وهاد الوصفه هادي تسالات اللي قلت لكم الزيت ها هو باقي لي منها واحد شويه ها هو، وبغيت ندير الاخر بحرا كيرقد عاوتاني مزيان. هذا هو هذا هانت حبوب هذه الزريعه ديال الكيف، ها هي هذا الطرف منه انا دقيت انا غير باش نوريكم الزريعه زعما كيما هذا. هذه دقيته ها هو، كديريه في علبه تكون معقمه يابسه ما فيها لا ما لا والو. واللي بغى يدير معاه اللوز المهم غير يكون البلدي، كاين الحار كاين الاخر اللي ما حارش بحال ما ديروش هذاك الرومي، يعني ما فيه حتى فائده. داك الرومي البلدي هو اللي فيه الفائده. بغيتو ديروا معاه شي دريسين ديال الثومه غديروا معاه بحال كي هادي. كاين اللوز الحر المهم اللي عندكم في الدار. انا براسي انا اللوز ما كاينش، الجنجله راني اختكم عاد كتنقي فيه. دابا مازال غندير معكم فيديو ان شاء الله. انا عاد غادي نجيب ان شاء الله اللوز، وديك الساعه الا بغيت نولي نهنا شي شويه ونديرو في هذا ماشي مشكل. بسم الله. واللي بغى سميتو عفوا اللي بغى عاوتاني يدير معاه الحرمل بحال دابا يهرمشو شي شويه هكا ويديرو حتى هو في الزيت. بسم الله. انا براسي هاد الزريعه هادي ما غنديرهاش كلها، المعلقه الاولى الثانيه الثالثه، يعني انا غندير غير شي شويه، ها 4. ثم انا غندير ثانيه غير 3، ها هما 3 ديال الدراس. ما تخافوش منها غادي تبقى الريحه ولا شي حاجه، لحقاش الريحه ديال هاد الزريعه ديال الكيف كتغلب على ديك هذا. ملي غدوشو غتزول زعما ما تبقاش، لحقاش كاينه ديك البصله وكاينه ديك هذا كتبقى ديك الريحه، بقى تعيب شامبانات وتعيب هذا كتبدل لها وكتبقى الريحه هذه ما كتبقاش. ولكن خصكم ديروها بحال دابا اللي غادي تدوش في الصباح ديرها في الليل تبيتها في راسها، واللي غدوش في الليل ديرها في الصباح هي كدور هكا الشغيل ديالها. ولا لا خرجت دير دريره، راه دابا تبارك الله حتى واحد ما كيخرج بلا دره، دير الدريره ديالها ومني بسم الله. براسيت انا غندير غير شي شويه، ما نديرش بزاف اخوتي، الزيت راه قليله شتي الزيت هاد العام قليله الصراحه الله، راه غير شعير. بغيت هذا ندير الخير في هاد بنت جارتي هاد الزوينه عندها الشعر شو تبارك الله، انت كنديرها لها انت كان عندها مقطع شو دايره السبوله تبارك الله. انت دابا مشات لها راسها دابا راه مشي عكك كانت كتحار في الزنقه. كديري له هكا وتخليها ترقد هكا، ومني هذا غادي تصفي شي شويه كيما هذه هي مصفيه، ديري غير هكا وغادي تشقق بها راسها بحال دابا غتبقاي هكا كتدخلي لها في شعرها هكا. والله العظيم الا كتعطي واحد هذا زعما صراحه الله مخيره،
ديرها هكا في يديك وغادي تدخل هكا بين الشعر باش يدخل، لحقاش الجذور ديال الشعر لداخل هما اللي كيشربوا لنا ديك الزيت. دابا اليوم بقى حد كيدهر راسو بالزيت، هادي شحال تبارك الله كنا كندومشوه بالزيت، دابا والو حتى حاجه. ها كتشتي كي كتطلق هذا، ها ساعه بنادم يدير لها هكا وتكون فشي بلاصه مظلمه ماشي. دابا ندير معكم فيديو عاوتاني ديال الزيت ديال الفلفله ان شاء الله يا ربي الا بقينا حيين. دابا نديرو معاكم. المهم انا قلت لكم 3 درس ديال الثومه، درت المعلقات من هنايا عاوتاني ديال الزرع. المهم اللي بغيتي دير حتى هذه كلها ديرها، غير هي ما تجيش بزاف. انا درت عاوتاني القياس ديال الزيت هو هذا باش يجينا مع هذه بحال يكفينا تبارك الله بركه. ايوا الحامض ديالنا هو هذا. ونتمنى بالفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. والمهم اللي كان حنا كنشاركوا معاكم كنتقاسموا معاكم اي حاجه. ولا لا عطي الكلمه. السلام عليكم خوتي مشاهدي، كدايرين لاباس؟ الحمد لله كداير مع هاد الباب. الحمد لله. ما تنساوش ديروا لايك خوتي ناجيه، ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم الاحباب ديالكم، وشكرا بزاف. يلا رشيده. السلام عليكم خوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ بخير على خير، احوالكم كلها مزيانه، نتمناو الاحوال ديالكم كلها تكون على احسن ما يرام، كلشي يكون على خير وبخير. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساوناش باللايكات ديالكم وتبارطاجيو الفيديو مع العائله ديالكم والصحاب ديالكم واللايكات ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. وما تنساوناش بالدعم ديالكم كتقول لك عاونوا عمتي يعني والله هو اللي كيعاون الجميع. حنا كي قال هذاك كنسبوا الكمال على الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كاين كلشي في يد الله سبحانه، راه حتى حاجه ما كنديروها بيدينا. ربي هو اللي كيسببنا في اي حاجه. ربي عنده كل الخير، خاصنا غير حنا نكونوا اما ربي كلشي عنده الحمد لله. نتمنى بالفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، ومن الصالح ديالنا ومن الصالح ديالكم وجميع الامه الاسلاميه كامله. وما تنساوناش من اللايكات ديالكم اخوتي، راني محتاجه لكم بزاف والله العظيم. بالله تعاونوا معنا، ربي تعاون معاكم باللي فيها الخير. وشكرا لكم بزاف. اللايكات اخوتي بزاف، وشكرا لكم بزاف. وتصبحوا على خير. وشكرا كنزيد نقول لكم شكرا داخل الوطن وخارج الوطن، الجزائريين السعوديين فيما كانوا الامه الاسلاميه كلها كنشكروها بزاف. بلا بكم ما كنسوا والو. شكرا لكم بزاف وتصبحوا على خير.